اليوم غادي نوجد معكم البريوات ديال الكفته بالخضره. عندي هنا في المقله خديت بصله مشلضه وخديت هانتوما في المقله خديت بصله مشلضه والفلافل ملونه والقزبر معدنوس. غادي نزيد عليها زيت الزيتون. غادي نستعمل هذيك الورقه اللي خدمت معكم البنات. كناخذ زيت الزيتون غادي نحلها لان ناخذ زيت الزيتون غادي نشحر فيه هذا الشيء ونزيد ابزار فلفل اسود وغندير وعندي عطريه الكفته ندير واحد نص معلقه وعندي سكنجبير عندي الفلفل الاحمر بابريكا معلقه صغيره وعندي الكركم حتى هو معلقه نص راس هذا نص معلقه صغيره وعندي الملحه انا كنبغي نديرها بيدي باش نعرف القياس وما نكثروش لان عندي صوص صوجا. ندير واحد شويه صوص صوجا راه عندي خفيفه ماشي ثقيله وغنديروا شويه ديال الهريسه اللي انا ما كثرتش حيت عندي دراري صغار داكشي علاش. وغندير واحد شويه ديال الثومه. هذه هي الثومه اللي شاركت معكم البنات. هانتوما ناخذ واحد شويه صافي البنات. غادي نشحر هذا الشيء كله فوق البوطه ونرجع لكم البنات. بعد ما شحرنا هذا الشيء ديالنا بعد ما تشحر لينا فوق البوطه هانتوما غادي نزيدو عليها الكفته نفرتوها مزيان. نفرتوها مزيان البنات وردوها فوق البوطه ونزيد عليها الفارميسين وانا معاكم. نتوما البنات تشحروا هذا الشيء هانتوما البنات شحرنا شي مزيان صافي البنات. هاد شحالنا هادشي مزيان البنات. بعد ما كملنا التحضير ديال الحشو دابا غنديروا التحضير ديال لاباط اللي غادي الرغيفات اللي غادي نعمروا. كناخذوا 2 كيسان ديال الحليب مع 2 معالق ديال الزبده مذوبه 2 معالق كبار مسوحين ديال الزبده دايره. كناخذوا 2 بيضات كناخذوا البودر ديال الثومه اختياري اللي ما عندوش ما يديروش غير شويه. كناخذوا شويه البزار شويه الملحه لان هاد الفطائر كيجيو مالحين. وكناخذوا معلقه ديال الزيت باش الزيت صافي. كنخلطوا الخليط
بعد ما كيتخلط لنا الخليط كنزيدو 2 كيسان ديال العنبه ديال الدقيق الابيض، 2 كيسان، وكنخلط. في الاخر البنات كنزيدو شويه فرماج محكوك. هذا البنات هو اللي صاوبت معاكم الفرماج، كنزيدو مع وكنخلطو عاوتاني. صافي البنات هانتوما بعد ما خلطنا شويه، هنا ما تخلطش البنات. نعاود نخلط. صافي البنات غادي نحيدوها. هانتوما كيجي على هذا الشكل، هذا الخليط بحال الشكل ديال لي كريب. وغادي ناخذوه ونديروه في القرعات دوك الصغار. كناخذوا هاد القرعات البنات راه كاينين عند كلشي، وكنعمروا بهم هاد الخليط. نديروهم في هاد القرعه. وغادي نبدا نوريكم كيفيه ديال الطهي ديالهم وانا معاكم. هانتوما البنات دابا ندهنوا المقله ديالنا بشويه زبده شويه. كناخذوا هاد القرعه ديالنا اللي خدينا، كنبداو كنكبوها هكا الشكل اللي بغيتو البنات، ماشي ضروري ديروا بحالي. صافي كنخليوها كطيب وكنقلبوها، كتجي رائعه. كيجيو رائعين هاد الفطائر وساهلين. اللي شاف هاد الخدمه كيقول لك راه واعره، ولكن هي راه ساهله دغيا. كنقلبوها دغيا كتهز بسهوله. هانتوما كنهزوها كنقلبوها. الطياب ديالها البنات بحال لي كريب، كيجيو بحال الفطائر ديال لي كريب مالحين، ها هما بشكل جديد. كنخليوهم كيتحمروا. كيجيو رائعين البنات، جربوهم. كيتحمروا كنبقاو نقلبوا فيهم حتى كيتحمروا.
البنات كنحيدو، واخا يدارو راه حيت غنوريكم الطريقه كيفاش، واخا يدار لكم بحال هكا راه ماشي مشكل. صافي البنات وكنحيدوها بهذا الشكل هذا. كنعاودو ندهنو شويه شويه، وكنعاودو نفس الطريقه. نفس الطريقه البنات كنبقاو غاديين على هاد الطريقه تنكمل الفطائر ديالنا كاملين. هانتوما كي كيجيو رائعين وزوينين. هانتوما غتشوفوا الطريقه كيفاش غنخدموا بهم، ونتلاقاو في الشكل كيفاش ملي نبداو نعمروهم ان شاء الله وانا معاكم. صافي البنات هانتوما ملي كيوجدوا لينا الفطائر ديالنا، هانتوما كيجيو على هذا الشكل هذا. شوفوا انا درت شي مربع وشي، هانتوما كيجيو زوينين. شوفوا دابا غادي نبدا نعمر معاكم باش تشوفوهم كيجيو. واحد البلاطو في هذا، كناخذوا الجبن ديالنا اللي قطعناه على شكل طولي بهذا الشكل هذا. كنحطوه هنا فوق الفطيره هانتوما باش يبان لكم مزيان. نقرب حداكم باش يبان لكم. كنحطوه هنا، ناخذ معلقه صغيره وكناخذ الحشو ديالي وكنحطها هنا. كنعمرها هكا، كندير هاد الجنيبات هكا، كنبدا نسد. هانتوما كيجيو على هاد الشكل هذا، وكنحطو في اللاط. كناخدو وحده اخرى هانتوما، كناخد الفرماج ديالي. راهم ساهلين البنات وكيجيو زوينين. كناخد الفرماج اللي درت كنحطو هنا، وكناخد لاصوص ديالي كنعمر. كناخد شنيبات كنجمعهم هكا، كناخد وكنطوي على هذا الشكل هذا كيجيو. انا غنكمل الكميه نعاود معكم واحده اخرى. دائما البنات كناخذ الفرماج، الشرائح ديال الفرماج اللي قطعنا على شكل طولي كنحطوها هي الاولى. كناخذوا لاصوص ديالنا كنحطوها الفوق على هذا الشكل هذا، وكناخذوا الجنيبات كنسدو بهم القناه، وكناخذوا الفوق. هانتوما البنات، وكنطويو بحال هكا. عندنا واحده اخرى. هانتوما كناخذوا الفطيره ديالنا كنديروا عليها الفرماج. هانتوما كنديروا الفرماج هنا، كناخذوا لاصوص ديالنا كنعمروا به هنا، كناخذوا الجنيبات كنجمعوا بهم هكا الجناب، كناخذوا لاصوص وكنجمع هكا. كيجيو رائعين البنات. انا غنكمل الكميه كلها اللي عندي وانا معكم. هانتوما البنات هما كيجيو، غادي ندخلهم يطيبوا وانا معكم في الشكل النهائي. بنات ها الشكل النهائي ديال الفطائر اللي درنا، كيجيو رائعين. هانتوما كيجيو زوينين
جربوهم البنات وردوا عليا في لي كومونتير. ولا عجبكم لا فيديو ديروا جيم وبارطاج، وشكرا على المتابعه. الى فيديو لاحق ان شاء الله. هانتوما شوفوا كي كيجيو، كنبدلوا المنظر وكنبدلوا، راه كيجيو رائعين، كيجيو غزالين البنات. جربوهم وما غاديش تندموا ان شاء الله، لان المنظر شوفوا كي كيجيو شكل مختلف على المعتاد اللي موالفين كنديروا. هانتوما كيجيو زوينين، شوفوا البنات كي كيجيو رائعين. وشكرا على المتابعه، الى فيديو لاحق ان شاء الله. شكرا.